أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينزل الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا ولعلك باخع على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا فإنا جعلنا ما على الأرض زينة لها ينبئونهم أيما تنعمون وإنا جعلنا ما عليها سعيدا جرزا أو استحسب الكبش والذين كانوا من النار إذ والفتية